تساعدت بس مو بالقدر المناسب يعني. لا تعتقد بأنني إلى جانبك. Cause you taste like candy. السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ اهلا بكم قناة العاب خنفشارية وراكي جيمر. اهلا بكم بالحلقة رقم 8 من اللعبة الخنفشارة Dishonored Brigmore Witches. اهلا بكم بالجولة الأخيرة من هاي الإضافة، okay؟ اللي هي قلعة ديلايلا. The Brigmores were an ancient family, bankrupted a generation. بريغمور اللي هي عائلة قديمة قد سقطت، تدمرت، اللي باقي من عندها هو هذا القصر اعتقد او هيك. And the Brigmore witches. I'd always سحرات left them بريغمور. alone, but now a painter named Delilah had taken up witchcraft Okay. and formed a coven. She was trying something. هسه احنا رايحين لقاعدة ديلايلا. But what kind? The outsider knows. ال outsider I cannot يعرف abide a mystery. ما هي قدراتها وما هي اهدافها. هدف ديلايلا انه تسيطر على الصغيرة ايميلي. Okay، الامبراطورة الصغيرة اللي راح تصير امبراطورة، خلينا نقول. شيش، خل انفق كل اللي عندي. ناخذ هاي، ناخذ هاي. Yep، بعد عندي فلوس، nice والله. هذا نشيل متفجرة. Select ناخذ هاي، ناخذ هاي تطويرات. بعد ما عندي شي، بس هاي بقت لي كتطوير، احتاج 600 فلس. يا الله تولي. 10 من 10، 6 من 10، حرامات والله. المهم start mission. لقد استكشفت سيدي. Okay. Also. ربما لا شيء، لكنني حددت مجموعة من التماثيل ديلايلا، لا أعرف ما معنى هذا، لكن أعتقد بأن لازم أقول لك إياه. Yep، هذا شيء مهم. أي شيء آخر؟ Okay. هذا كل ما أستطيع أن أفعله، عذرا سيدي. حسنا، من هنا وصاعدا. Yep، هذا عدو كان، ما ادري ليش شكلت اللعبة. من هنا ورايح الباقي علي، انت كمل. شيش، لا. Okay يا اخي السرعة غير. لا. أوه. Strange doings, sir. من وين جيت؟ I killed a hound in the yard, and it got straight back up and went for me. I had to crush its skull to be sure. أنا قتلت كلب بس هو رجع يعيش. أنا اضطريت أفلش الجمجمة مالته حتى شو اسمه. هاي عدو. Yep. اضطريت أفلش الجمجمة مالته حتى لا يرجع يعيش. Nice. I hope everything is in order. أتمنى بأن كل شيء حصل أو صار مثل ما أنت تتوقع سيدي. Nice nice، لحد الآن الوضع nice. هذا هو قصر ديلايلا. أحاول قدر الإمكان نكون هادئين. هاي حبيبتي. Nice nice nice. وين هي؟ هاي هي. أوه. لا، ما كان قصدي اقتلها. يا رجل. ما اعتقد اكو شي هنا. شيش، يابا اكو شي هنا. يا اخي الرؤية مرات تصير. Yep. لا، ما كان قصدي استخدم. Yep هاي. لا حول. ايع ايع. خلينا نشوف شكو هنا اول شي. يقول لك اكو شي هنا. فلوس. Yep، nice nice nice. ما احتاج الفلوس لان خلصت اللعبة اصلا. Okay، هذا هو قصر، قصر ديلايلا. داير ما دايرة هواي هواي ساحرات، لازم ادير بالي يعني. Okay، yep، ذاكني ساحرات. والساحرة الوحدة yep، انا عطلته مو؟ Yep، عطلته. هذا ليش كنت خايف. Okay، nice nice nice. اكو سلك هناك همين، المكان متروس افخاخ. ممتاز. شيش، nice nice. الوضع لا بأس به، بس عندك سلك هنا، ما اريد اجي من هذا الطريق. واكو كلاب، طن كلاب هنا. خل اروح للجهة الثانية. Okay، nice nice nice. بس اشيل السلاح، شوف السرعة. Okay، يا ابو يقول لي هذا مدخل تقدر تدخل منه. كأني جاي اشوف. Yep، ما عندي نظرة ممتازة للمكان. Yep، جاي اشوف ثلاث ساحرات. Nice nice nice، قلنا nice. Okay، شافوني لو انا اتخيل. ايع. ما تدري اكو اثنين. اين انت؟ شلون شافتني؟ بس اريد ادري. Okay، انا ساجدك. شيش، كم وحدة اكو هنا؟ هاي وحدة، اثنين، وهاي وحدة. شلون راح اقتلهن؟ او شلون راح اخنقهن؟ الموضوع يصير اصعب لما تحاول تخنقهم بدل ما تقتلهم. Okay، المشكلة الكلاب، الكلاب حالة سالفتهم السالفة. هل اتخلص من عندهم من هسه؟ شيش، فد وحدة هنا أنا قاعدة يا ابو هنا. يا اخي لازم تختار اللحظة المناسبة ولا اللي راح يشوفونك. واه، ما شافوني بس طحت. واه، اعتقد شافت جثة اختها، ما ادري صاحبتها. أنت ستعاني عندما أجدك. واه، مشكلة لازم أخنقهن. تعال حبيبتي. واه، وين راحت؟ لا تقولي ماتت. تعال تعال تعال. ننزل هنا بكل حنية يعني، ونصعد ننتظر اللحظة المناسبة للفريسة الثانية. Okay، ماكو شي هنا، ماكو شي. Okay. ذيك سهلة شغلتها، خلينا نقول ما تتحرك. Yep، ما تتحرك. تعاي وراي بكل حنية. Nice nice. موضوع اسلس مما توقعت يعني، لان اللي اعرفها هنا يعني شلون صعبات خلينا نقول. نتخلص من دول، لازم اطقهم سهميا. سمعوا الصوت بس ما ايه. sheesh. ننزل هنا. تعاي، خليهن على جهة حتى لا حد يشوفهم. okay، بكل حنية. ما عندكم فلوس، ما عندكم شيء. واكل. nice nice. هل اطقهم بسهم متفجر نخلص من عندهم؟ لا لا حول، ابلع. تعامل ياهم مزعج بشكل. ايه او ذيك وحده طقها بمخدر، لو ما حاجه ما حاجه. هلا راح اتسلل لها. okay، اتسلل لها افضل. وش اوه، دارت دارت. اوه هي دارت وانا طقيتها بالدين. okay، بالعادة اكو حبشكلات هنا. اكو شي ما جاي يشوف شي. لا ماكو شي. بالعادة اكو بالماي اغراض. تعلمت هذا الشي من اللعبة. okay، فلوس. شم ريحة فوق، ريحة فلوس غريبة. لا yep، ريحة فلوس. نشم ال loot شم. هسه شنو ايش عندنا بالله؟ وعندنا دلائل هنا. استخدمت هواي اسهم. okay، استخدمت هواي اسهم. Yep خفت. Sheesh. هو قال لي هذا صديقي، والله مفتقد ليرك حاليا. المهم قال لي اكو تماثيل الدلايلة موجودات بكل مكان. ما ادري اذا هذا الشيء راح. اوح what، اثنين خالين. Nice حركة، خالين هاي وخالين هاي. هاي وين تأشر؟ Damn، مش تدري. المهم قال لي اوه اكو سوالف حدر همه. قال لي اكو تماثيل الدلايلة موجودات بكل مكان، فدير بالك. Okay، هنا يحتاج فرد عتلة او هيك شي. ولا انسى ذول يرجعون ترى. Okay، ذول شي يسمونهم الساحرات. ما اقدر ادخل منها طبعا، مو yep ما اقدر ادخل منها. شوش خلي كان نايمات. Nice nice. Yep هذا طريق منا. احلى شي بهاي اللعبة، لا مو انت احلى شي باللعبة. احلى شي باللعبة اللي هو اكو اكثر من طريق لنفس المكان. Okay، اكو طريق من هنا. Garden shed، خلينا نشوفها بعدين. هاي garden مدري ايش اسمها. Okay، ماكو شي منا. Yep ماكو شي. خل اروح من الطريق الثاني اللي شفته، يعني شفت الطريقين انا. Okay، يا اخي احصل boost لما yep اكفر شي من هناك. احصل boost لما اشيل السلاح. Okay، بس ما اقدر استخدم سلاحي طبعا. حصلت فرد. شوف شنو عندنا هنا. اريد اطور هاي، راح استخدمها بهاي الحلقه، استخدم الجنود. Okay، او تابعيني. قال لك drop assassin give you a bit of health، ما احتاجه. Food ما احتاجه. Regen health while water. شغلات ما منهم فايدة. هاي هنا حصلت كم وحدة هنا. overall movement speed، هنا تزيد السرعة بشكل خارق، بس ال damage اللي تحصله يعور كلش، يعني اقل طقة. ما مهتم حاليا، اريد اركز. okay، nice nice nice. فوق طريق فوق. nice nice. مكان متهالك، متهالك كلش متهالك. ما ادري اذا تريدون تقرون يعني اقلب ذني. nice. وا تعاي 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 تعاي، وين رايحة؟ تعاي. okay nice. شوف شنو عندنا هنا. يقول لك take less damage from falls. اي هاي حلوة بس ما احتاجها. nice. اوه شوف شنو عندنا هنا. خل نجرب ياهو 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 هذا. تعال. لا ما ضبطت الحركة، ما ضبطت. تساعدت بس مو بالقدر المناسب يعني. واه! يا اخي رعب هذولي. استخدمت هسه عرفت ليش. انت ميت لو لا؟ ميت لو لا؟ ميت لو لا؟ ميت اعتقد. yep ميت. هسه عرفت ليش ال assassin ما اشتغل شغل عدل، لان احتاج اطورها تطويره اللي هي هاي. وين هي؟ اللي هي هاي. لان لما وقفت الوقت ما ضبطت الحركه، لان لما وقفت الوقت هو همين وقف. okay، لما وقفت الوقت هو همين وقف. sheesh. جاي جدد ليش؟ okay okay okay. ما هذا المكان الجميل؟ nice nice nice. هسه شنو نحتاج احنا؟ عتلة. okay، ونحتاج ننظف المكان همينه، وتجمع حلو للساحرات هنا. ممتاز. يا اخي الساحرات لحد الان هن اكثر شغله ترعبني. okay. اوه nice. nice. اكو حشرة هنا، حرفيا حشرة اذتني توه. وين وين وين؟ نقعد هنا. اوه يا رجل، يا اخي كرهتكن، كرهتهم ذني هالحشرات. okay. اوه red jacket white witch، الساحرة ذات الرداء الاحمر. وين هي الحشرة؟ هنا هي في مكان ما. okay خلينا نشوف شنو ايش تريد هاي ذات الرداء الاحمر، الساحرة ذات الرداء الاحمر. okay. Don't think I'm on your side because I'm not. أوه، لا تعتقد بأنني إلى جانبك. أو إذا وضعت يدا على أي واحدة من أخواتي ما عدا دليلة فلن أسامحك. Okay. Delilah will look out through her eyes the rest of her life. And Delilah will rule as empress. That's up to you. I've got my money. ودليلة تريد السيطرة على جسد الإمبراطورة. What about a way in? ماذا عن الطريق الدخول؟ There's a lever that opens one of the tombs. The lever is kept in the shed. That's all I can tell you. كيف ادخل للقصر؟ تقول لك عن طريق القبر او هيك شيء. قالت لي دير بالك تجيس وحدة من اخواتي، اي وحدة ما عدا ديلايلا، ما راح سامحك او هيك شيء. اوه والله حبشكلات بكل مكان هالايام. okay nice. yep، هذا هو ال ladder مدري ايش، الاداة اللي راح تفتح لي القبر. okay، يقول لك back Again. yard. اوه هناك اي وش وش. قالت لي دير بالك تجيس اي وحدة من اخواتي، او لا تجي تتدنى لهن يعني، او لا تاذيهن. اكو واحد كان قاعد فوق. الو. Nothing then. لا شيء. Another spirit playing mischief. وقف الوقت شوي، وقف الوقت. لا تعال شيش يا رجل. اوه زين لاحظتني بسرعة، ولا كانت راح تنلاص يعني. nice nice، منطقة جميلة كلش صراحة. okay المكان، تصميم المكان. شنو الصوت؟ شنو الصوت؟ لا تقول لي رجعوا. yep رجعوا، الساحرات رجعن عادي يعني، easy. يموتن انه بيرجعن عادي. sheesh يا رجل. اعتقد خلصت هاي المنطقة، او خلصت منطقة. الصوت. اعتقد خلصت منطقة الخارج القلعة. هسه كل اللي علي ارجع okay للقبر. اريد اخلص من هالحشرة. وين هي؟ وين هي؟ شدي؟ نشوف نشوف نشوف. هل اقدر؟ هل اقدر اقتلهم كلهم بدون ما يحسون؟ This place is always so wet. طبعا هي قالت لي لا تجيسن. Kept a dry house. So sheesh، يا ريتني جمعا كلهم بمكان واحد. راح طقهن المخدر طبعا. هذين الأربعة هنا بس. سوي هيك، سوي هيك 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 هيك. تعال حبيبتي. yep كلهن طاحن easy. يا اخي قدرة التوقيف الوقت غير تحفة. أوه، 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 أوه. أوه، حسبالي فرد واحد جاي يتحرك هنا. أوه. ما اريد اخطأ نفس الخطأ. هل اتأكد؟ ماكو شي. nice nice nice، ماكو شي. اعتقد لازم اوقف الحلقة هنا لان الحلقة صارت طويلة كلش. okay بين الجولة طويلة. Okay yep مفتاح، ما ادري وين يوديني هذا المفتاح، شي يفتح لي بس no problemo. ما اعتقد اكو بشر هنا او ساحرات، بس اكو ديلايلا. Nice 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 nice، الكثير من الفلوس. أوه. طبعا مو على طبيعتي لان الوضع مرعب شوية. الساحرات ابد ما يشاغن. Okay الساحرات ابد ما يشاغن. وخلصت كل شي برا البيت، والساحرات ما يشاغن مثل ما قلت. داود داود داود. I grow sick of this assassin. أنا لعبت نفسي من هذا الاسم، يعني من هذا ال assassin. In their voices. هواي بالغتوا بي ترى ولا شيء يعني. Don't worry, love. لا تخافي يا أختاه. Or the statues. Okay. And then we'll descend on him like a murder of crows, and we'll pick his bones clean. اكو علاقتهن ما ادري شلون قويات ببعض هذين الاخوات الساحرات. Okay. وش ان شاء الله ما تحس الثانية. لا، yep، nice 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 nice. اوه يا الله، يعني عجيب والله العظيم. تخنقها ثواني. لا اجت لك. شاكو هناك. اوه المدخل الرئيسي هناك، front roof، front door، واكو المدخل اللي okay اللي من القبر، grave او هيك شي. شنو هاي؟ شكو هنا؟ اللي يعرفه هو هنا. yep هنا. وافتح يا سمسم اذا ضليت واقف عليه. Yep nice. فا okay شباب، اللي هنا وصلنا لنهاية حلقتنا. اذا عجبتكم الحلقة لا تنسون بال like والاشتراك، واذا عندكم شيء تقولونه او لعبه تريدون نلعبها اكتبوا لي بالتعليقات. نشوفكم عقب باكر الساعة 7 بالليل وهي لعبه The Dishonored The Brigmore Witches. Okay يلا bye. Nice.